الله وبركاته، مساكم الله بالخير ونور رضاعاكم. كيف حالكم؟ طيبين وش اخباركم؟ طبعا هذول الدلافين صيحتنا في خيس شو اسمه يقولوا لها خدت اليميت. هذول باع خرف مات الشرطه 6 دلافين. هذول 3 هنا واثنين هنا، واحد رجعوا رجال البحر. هذا ابو طلال جزاه الله خير، موظف هيئه البيئه، بس كل ما رجعهم البحر يرجعون مره ثانيه لليابسه. ما نعرف شو مشكلتهم بالضبط، وكلهم ما زالوا احياء طبعا. هذول الثلاث قد وداهم للبحر ورجعوا مره ثانيه، كانوا في الفيديو السابق. وفي واحد خلف هناك نفس الشيء، والله يكون في عونه ابو طلال. هذاك هو واحد هناك خلفه، يرجع مره ثانيه الان الى الساحل، يرجع ويضرب يا في صخور يا يسيح هنا في الرمل. وضعنا نفس المشكلة. شوف ارجع، ايوه يعني سأل اخي دشتي عندك او